فكرة بعنوان طاقة المستويات هي مفتاح حل مسألة الطول الموجي والنسب بينهما. برضو مكملين في ذرة الهيدروجين. في ذرة الهيدروجين لما الإلكترون ينتقل بين مستويين، لو ده E أعلى وده E أدنى، لما الإلكترون بينزل من مستوى أعلى إلى مستوى أقل بيطلع فوتون. طاقة الفوتون ديت بتساوي الفرق بين المستويين، يعني بتساوي E أعلى ناقص E أدنى، وهي هياها بتساوي H نيو، وهي هياها بتساوي H سي على لمدا. ولو ركزت بقى هتلاقي إن العلاقة بين الطاقة والطول الموجي علاقة عكسية، أما الطاقة والتردد علاقة طردية. طيب، على أساس هذا الكلام نحل السؤال. إذا كان إلكترون ذرة الهيدروجين ينتقل من المدار الثالث إلى المدار الثاني فينبعث فوتون طول الموجي لمدا، يبقى لما الإلكترون ينزل من المستوى الثالث للمستوى الثاني بيطلع فوتون طول الموجي لمدا. وعندما ينتقل من الرابع إلى الثالث فإن الطول الموجي للفوتون، لما نقسم بقى E4 ناقص E3 عايزين اللمدا كام؟ ليه أنا عملت نسبة كده؟ ركز كده. طالما في حالتين يبقى أجيب نسبة. واحنا ال H وال C ثوابت، يبقى الطاقة والطول الموجي علاقة عكسية. فأنا بقول إيه؟ E3 ناقص E2 أحط اللمدا بتاعتها تحت. حطيت E4 ناقص E3 من الرابع للثالث أحط اللمدا بتاعتها فوق ونعوض بقى. طب أنا ما عنديش أرقام وهو جايب لي أرقام في الإجابات. ما تفتكر بقى طاقة المستوى في ذرة الهيدروجين اسمها En، كان لها قانون مشهور بتساوي سالب 13.6 على N تربيع. يعني لما نيجي نعوض هنا هتبقى سالب 13.6 على 3 تربيع ناقص سالب 13.6 على 3 على 2 تربيع على سالب 13.6 على 4 تربيع ناقص سالب 13.6 على 3 تربيع هيساوي لمدا 2 على لمدا. ممكن طبعا ادخل ده كله على الآلة، وممكن تشتغل بذكاء شوية. كل المسألة فيها سالب 13.6، ممكن تطيرها مع بعضها اهي. يبقى هنا كام؟ 1 على 3 تربيع يعني 9 ناقص 1 على 4، طبعا احنا شلنا سالب بتاع القانون يعني، على تحت 1 على 4 تربيع يعني 1 على 16 ناقص 1 على 9. كل ده نحسبه هيطلع 20 على 7. يبقى في النهاية وصلنا إن لمدا 2 على لمدا بتساوي 20 على 7. إحنا عايزين لمدا 2 نعمل مقص، يبقى لمدا 2 هتساوي 20 معلش ديت 7 دي 7، يبقى لمدا 2 هتساوي 20 لمدا على 7. هل في إجابة كده؟ يبقى الإجابة الصح هي د.